خوتي اليوم كيف تشوفوا معنا كان الديربي اللي بالرجوله راه ما الديربي ما تلعبه فيه غير 600 اللي كاينه، فريق الرجاء البيضاوي والوداد. وكيف ديما الرجاء ربحت ب2-0، فصراحة الرجاء تستحق تربح ب2-0، واخا البيت الاولاني ماركا لعب على راس ديال الوداد، ولكن en tous les cas باش نكونوا واقعيين الرجاء jouات la balle، deux touches de balle، كيف ديما قدرت تجيب deux 3 points ديالها. في الحقيقة كيف كتشوف voilà انت كتشوف معنا البيت الاولاني بحق خطا فادح، ولكن بالرجوله تتوقع. هدف بنيران صديقة، هدف لم يكن أحد يتوقعه بهذه الكيفية، هدف يأتي ليعلن الرجاء هو الطريق. إبراهيم يضع الكرة في المرمى، نسيب تيمبورا، تمريرة داخل منطقة الجزاء في غياب متمم العملية إلى في خط الوسط. حتى بالنسبة للبيت الثاني بالنسبة لي بصراحة بيت متقون، زريده قاس la balle جا بيت ناضي، ولكن دابا حاليا كيبان لي بان الوداد عديدة من 3 points. دابا الرجاء وصلت ل 30 نقطه، فايت الجيش ب 3 points.